السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. مشينا لشهيوات المعلم، راها déjà معروفة في وجده، حدا ال rond-point في بودير. ال rond-point باش كتجيو طالعين السويقه ديال بودير، كاينه هاد شهيوات المعلم، راها باينة déjà. عندهم واحد l'espace واعر واعر بلدي 100%. عندهم جميع انواع الاطباق، واطباق لذيذة بزاف وبنينه. بحال راكم اللي توحش الماكلة العراسات، بحال دابا هاد الوقيته كاع ما كاينش العراسات بزاف، يمشي عند شهيوات المعلم يحطوا له اروع ما كاين في الماكله. عندهم des qualités واعرة ديال الماكله، ماكله بنينه واعرة واعره. انا صراحة عجبتني، دقت بزاف ديال الاطباق، غادي تشوفوهم معايا هنا في la vidéo، واعرين هادو المقبلات واثمنه مناسبة صراحه، حتى الاثمنه زعما مناسبه. بحال هاد الطبق نتاع الكبده، كاين عاوتاني هذا ديال الكفتة، كاين عاوتاني ديال المخ، كاين الحوت. مهم درنا اطباق متنوعة غير باش ندوقو زعما كل حاجة ندوقو منها شوية. مهم داكشي واعر عندهم، الحار، الخبز، مهم عندهم داكشي واعر. عجبني حتى l'espace ديالهم زوين بزاف. فاش كملت الماكلة مشيت ضربت دويره، غادي تشوفوها معايا في la vidéo. طلعت الفوق، عندهم واحد l'espace، بصح ماشي هذيك البلاصة اللي عندهم الفوق، ماشي espace familial. كتقدي تقعدوا مثلا الا كنتو غير ثلاثة د الناس ولا كتقدروا تقعدوا الفوق، بصح هنايا لتحت كاين زعما espace كبير نتاع العائلات، الا كانت عائلة كبيرة كتقدكم البلاصه، ولكن الفوق بحال غير شي حاجة بحال ثلاثة د الناس بحال هكا، جوج بحال هكا كتقدروا تجلسوا. شوفوا la décoration اللي عندهم هنايا، عجبتني بزاف، زعما الراحة النفسية هي هذا. من سالينا بغينا ندوق عاوتاني حاجة حلوه، كوموندينا هاد التشيز كيك، صراحة كان زوين بزاف ومذاقو واعر واعر واعر، عجبني بزاف. déjà الماكلة ديالهم انا عجبتني بنينه. المهم نتمنى تجربوا الماكلة ديالهم وتخليو لي في les commentaires الاراء ديالكم كي جاتكم الماكله. هذا هو l'espace اللي قلت لكم الفوق كبير، كان الناس ما قدرتش نصور لكم الطوابل، ولكن quand même صورت لكم فيه شوية. هذه انا، يلا bye bye حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، بارطاجي معكم شي بلاصة زوينة.